أي أشيمط، كم قد قتلتك بالهجاء ولم تمت، إن الكلاب طويلة الأعمار، فلتقل ما تشاء فالحق أبقى، والمحيط العظيم ماذا عليه من سفيه إذا السفيه رماه، ما ضر نهر الفرات يوما أن خاض بعض الكلاب فيه، ويا ذا البذاء تتقاصر الأمواه عن صداء وأنت الجدير بهذا الحداء، أيا ذا الفضائل واللامحاء، ويا ذا المكارم والميمها، ويا أنجب الناس والبائسين، ويا ذا الصيانة والصادخاء، ويا أكتب الناس والتاء ذال، ويا أعلم الناس والعين ضاء، تجود على الكل والدال راء، فأنت السخي ويتلوه فاء. لقد صرت عيبا لداء البغاء، ومن قبل كان يعاب البغاء، وعذرا لقولي على ذا الحدى، شكا كلمي إلي وقال تهجو بمثلي عرض ذا الكلب اللئيم، فقلت له تسلى فرب نجم هوى في إثر شيطان الرجيم.